تخلو بامرأة لديك بريبة لو كنت في النساك مثل بناني. إن الرجال الناظرين إلى النساء مثل الكلاب تطوف باللحمان. إن لم تصن تلك اللحوم أسودها أكلت بلا عوض ولا أثمان. لا تقبلن من النساء مودة فقلوبهن سريعة الميلان. لا تتركن أحدا بأهلك خاليا فعلى النساء تقاتل الأخوان. واغضض جفونك عن ملاحظة النساء ومحاسن الأحداث والصبيان.